لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. قالت لك خليها تشرب. هذا الكاس الثالث وهذا تاعك، شربتي زوج كيسان. انت ما تشربوش. خليته خلاص. لي كوبا. مش بيك. كملت كاس تاعي نشرب معاه. شربتي زوج كيسان وهذا الثالث راح تشربي معاه. Normal شي شي غير مش شراب. تاعنا هذاك صح؟ ولا غير هو؟ والو ما نلقى مازال ما خلق واحد ما يبقى في ظلام الليل نسير naviguer زماني ندير حقق الاماني. قسقوس والله ما تعاشر يا قسقوس، تموت هكذاك سمين هكذا بابا انت كي بونو غاس هذاك وما نقصر معاك. هادي ما شافوهاش واحد الزيرو ما نزلاش. ما شافوهاش. بك منرفي عمار عليك commentaires معوقين. لا لا والله ما نعمر راسي فيهم كاع. ديروا حاجة في راسكم، انا animateur نتقبل كلش، تما واش تهضروا ما كاش مشكل، اللي يحبونا مرحبا واللي يكرهونا مرحبا، ما كاش problème. سمية زادت فيك النص عكسي. قراني هاد الزمن نجري ما تخليني يقول ويقول الحقيقة جواتي اللي غدو ما شافو ما عاشو حياتي ما شافوهاش. ميرسي رفيق. أنا ما يتنساش. أم علي فارس حبيبتي، هذه الشاف كريمة اللي قلت لك عليها. ماناش معمرين راسنا، ماناش سامعين حتى واحد، اللي يحبنا مرحبا اللي ما يحبناش مرحبا. النسوان لك الساعة قالت لك نسمع كي كان في عمري 18 سنة. كبير كبير 49 سنة. اليوم غدوة يرمك من الطيارة. عندي اختي كتسمع غير شنداعي. شكون؟ قلت لك عندي اختي تسمع غير شنداعي. واش من جهة تركيا؟ انا في اسطنبول. طارق موسوني ميرسي خويا. تقسم والله سمية انسانة راقية ما يقدر تتشابهوا تتحابوا parce que نتشابهوا. شوية مش عارف. N'importe quoi. مرت journaliste قارية. زاو اخري يلا مضرب. راجل بهجة. شنو داير؟ هاني نشم. هشام خويا. قلت انا في رمضان نسمعك ما تقطعنيش في الكوزينة. هاد رمضان قوة. وليدك دار عامي عمره 3 سنين. شكون هذا؟ وحده قالت ديروا لي dédicace لوليدك. Joyeux anniversaire، العقوبة 100 سنة وان شاء الله تفرحي به. تحية لكم من ايطاليا. في زوج الله يبارك زيادة فينا، ميرسي. سمية الحب، سمية زين وظرافة، ميرسي. شحال يدير كاس اتاي؟ والله ما على بالي، انا شربت زوج وهذا الثالث تاعو شربته وما يحبوش. امين في ذلك موت عليك. عيني شحال مخموره من الحمو. يعطيك الصحة على الرقصة تاع ما رقصت نايلي مليح، انا رقصت bien نايلي. بصح على بالي بلي les vidéos كانوا parce que كاع كانوا رافدين les téléphones، صافي كرقصت normal، ما رقصتش رقصت انا رقاصة برقص قاوي. ترجعوا للجزائر قريب هاد السمانة ان شاء الله. نعم الله يبارك. عماد الدين ميرسي خو، السمانة الجاية ان شاء الله خو. سمية نحبك وعمر زاد فيك النص. ولا لا خاطينا، واش اصلا من المغرب انت مريض؟ حنا جزائريين خاوتنا المغاربة، بصح خويا تحية الجزائر. نهار الحد نرجع لألوشة. راني في 1700 خويا حبيبي. احلى فنان هذا المغني. مرحبا فراس. فراس. الجزائر وشعب الجزائر على العين والراس، من سوريا للجزائر، واحلى اثنين. الله يخليك، احكي لي عليك وعلى عشان يعرف. هذا الفنان تاعنا. صح عمر كنت صح. نوض الشطح على عرس اختي. كاينه وحده تسكن في شيشلي، البارح جينا من تما. صح. مغربي بعد الشر، جزائري بعد الشر، نكون جزائرية ولو لم أكن جزائرية لكنت جزائرية. حسين سعود. قولوا ميرسي خويا. خاوة خاوة. Non جزائر جزائر جزائر. تعرف بك oui algérien. اللي ما يحبناش يهدر فينا انا ما نحبوش، يكون خويا كاع. حبيبي. شنو كنشوف عمر كيفاش يحكي يحكي بالسورية سير. حبيبي. Animateur. انا ما بقدر اطلع. تموتوا بالضحك. صافي زيد معاك نصرف لك anglais شوية. واش انا ما عرفتش l'anglais واقع. Ça va شوية prof d'anglais. سميه ما برتي اي سخانه تقتل هنا. مزيان تنسيك غير سخانه. كيفاش يقولوا الحليب ب l'anglais؟ Mais على قلت لك. اقسم بالله. تحية الجزائر بلادها وولادها. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.